اشتركوا في القناة يا الله إله إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهجو إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضا ضغني أما الذين طلبوا نفسي للهلاي فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أهللويا وبعد الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل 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 قام بالباطل كم ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معاً على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم والنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أكتر الأرض لترعاهم بقذيب من حديد ومثل آنية الفخار تصحكم بلآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض عبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين ألزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقط غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين ألزموا ألزموا المعلي كسرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافع رأسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من قبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أسنان الخطى صحكتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته إذا دعوت استجابت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكلوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجبا الرب يستجيبني إذ ما صرختوا إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم إسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كسرون يكلون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حنتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أتجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أغضبوا يا رب تنستي يا رب لكلماتي وأسمع صراخي أصغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشراء ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخلوا بيتك وأسجدوا قداما أي كالقدساك بمخافة اهدني يا رب ببرك من أجل أعداء سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدك باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديكي كما بترسل مصرتي كالالتنا أغضبوك يا رب يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بصغطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربا ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي وعوم كل ليلة سريري ودب دموعي قبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاخت من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا جدا أهل نوعي أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوا ومنتقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقرة جميعا وأيضا بهايم الحطل وطيور السماء وأسماك البحر السالك في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب ما أعجب اسمك في الأرض كلها قلسني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطين شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة علانيتان كلام الرب كلام النقي فضة محمد مجربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجين وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أقصرت أعمار بني البشاة أه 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 اشتركوا في القناة في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردده لإسم الرب العالي يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل كدسك أسارك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء أنظره يا ألفزني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاجوا إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصلع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكنوا على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء الليلوية السموات تحدس بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغات أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحضار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب تنهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عظيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلاً اظهر لي يا رب تركاك وعلمني سبولاك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وأياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابذتون منذ الأزل خطى يا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلّم الودعاء تركي جميع ترك الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضى نفسه في الخيرات تسكن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب وفي كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأني ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد قصرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان احفظ نفسي ونجلي لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشرا فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكز اسرائيل من جميع شدائدي اللي نوري الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلان يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأطفرص في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبح وأردل للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال كلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عان عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصين